هلا جبت هدول العابي، شفتوهم؟ هاي لعبتي وهاي لعبتي، وهذا دبدوب الكبير، وهذا تحتي بحبه كثير، بابا جاب لي اياه الله يرحمه. بس انا هلا يعني بابا راح الجنة، لهيك انا مبسوطة. هلا عندي وظيفة. okay هاي وظيفتي، عربي، رياضيات قصدي. هلا بدي اكتبها، يعني بدي يعني زود هلا على عملية ازدياد، يعني بدنا نزود 5 زائد 5 10، 0 1 باليد. المدرسة كتير حلوة، أنا بحب المدرسة كتير، هي مدرستي مدرسة المحبة، أنا بحبها كتير. ما بعرف يعني شلون بعبر للأنسات إنه أنا بحبهم، بحب المدرسة وبحب هيك صفي. صباح الخير، أنا سيما قزم الصف الثالث ومدرسة المحبة، وأنا هلا بدي أغسل وجهي. أنا هلا غسلت وجهي، بعد ما غسلت وجهي بدي أروح أفطر. هون محل ما ضربت الطيارة. هم رفاقي. إنني كتبت ما على السبورة على الدفتر. 17 160. إنني انتهيت. 13 14 15 16 17 17 والآن عشرات. مو حرام الاطفال، اطفال مدنيين، اجوا ذنبهم هدول، اجوا ذنبهم اطفال براعم عم تنقصف بالطيران. هذا اجرام. اشو هذا دم اطفال، دم اطفال، هذا مو حرام. وهلا جيت على البيت، كنت بالمدرسة وهلا جيت على البيت وبدي ادخل. بتعرفوا ليش أنا ما رحت على اليوم على المدرسة؟ إنه سمعنا في طيارة رح تضرب هون، نحن وقت ضربت الطيارة نحن خفنا، نحن أطفال، نحن بدنا ندرس، نحن نتعلم، نحن أطفال كثير، نحن بنحب المدرسة نروح عليها. قبل الأوضاع كانت كثير كويسة وصرنا نروح ونجي، بس هلأ ضربت الطيارة، الله لا يوفقه. أنا بحب المدرسة كتير، أنا خفت وقت ضربت الطيارة عنا، أنا خفت كتير، خفت ما تضرب. أنا ما بروح إلا مع ماما على المدرسة، أنا بروح معها، ماما هي بتدفيني وبتعطيني الأمان والحنان. أنا بحب مدرستي كتير، ما بقدر إنه أتخلى عنها، أنا بحبها كتير.